سلام سلام، 大家好، كي راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. انا ساره، جزائرية عايشه في الصين، وهذه قناتي. مرحبا بكم عندي. ما تنساوش ديروا لي abonner وتابعوني في الانستغرام. شوفوا صدام كيف راه طايح على الشيبس. هذه hot pot من داري، تسقسوني عليها، قلتوا لي تبغي هذه ولا تبغي ال dumpling؟ نبغي هذه. جينا لواحد ال restaurant بزاف هايلة. هذا باطل، ماشي باطل زعما، داخل مع les frais تاع، اصلا كي تدخل دير restaurant معناتها راك مخلص. هنا داروا لي ال bol تاعي، هذا تاع شيخي normalement ملهيه، دوك يحولوا لحذاه، وهذا تاع عجوزتي، القرعة تاع الماء تاع صدام. هذو شريتهم عجوزتي لصدام. في الحق صدام عجبو الشيبس. راه هذا ماشي شيبس، هذا روز، شيبس تاع الروز ويقلوه، شغل شرائح الروز ويقلوهم يرجعوا هكا، تكونوا شايفينهم c'est sûr. المهم دوك نوريكم، نعم دوك نوريكم لنا هذو des jus fruits، هذو فان fruits. هذه الفاكهة المصبره fruits la هذو منا كامل fruits، هذو كامل fruits باطل، يعني هذه الخضرة باطل. هذه دايرة كيما الثوم، كيما البصل، كيما الثوم. هذه سلطة، هذا الكرنب تاعهم. هذه ما نعرفهاش تاهي، وهذه ما نعرفهاش، يتشابهوا، ما ناكلهمش جين وال goût تاعهم شوية مر. وهذه فما نعرفهاش تاهي. وهذو باش تصنعوا la sauce اللي تاكلوا بها، كاين كامل هذو. نتوما تمزمزوا وتفننوا في صنع la sauce تاعكم. هذا كيف نقولوا السمسم، طحينيه كيما نقولوا لها، mais دايرينها هكا جارية بالماء مخلطينها، بصل، قزبر، المهم كامل هادو. نفوت vite fait parce que الناس راهم يصنعوا في la sauce وراني قاعدة نهضر، جوسي دوك تحشم بيا. هذا حار، هذا كمون. انا جبت كاع في ال coin، خليتهم يديروا les sauces تاعهم وانني نوري لكم. وهذو les sauces اللي حارة هما يعرفوهم، بصح انا نشوفهم غير حمرين ما نعرفهمش. هذه بالخضره، هذا كوكو مرحي، هذا توفو، هذا ثوم، هذه صويا، هذا الحار سسفيندا مرقد بالزيت، وهذا سسفيندا، هذا الثوم مطحون بالزيت، هذا وريته لكم. هاي وشمنا هذه la sauce soja، هذا je sais pas يديروه مع الملح. هذه ديك اللي قلت لكم بذوق المحار، هذا سكر وهذا ملح وهذا جنجلان. اي والله ما صدقت بلي كملتهم. هيا المهم انا ن préparer la sauce تاعي ومن بعد نوريكم في الطابله شادرنا. شوفوا الطوابل هكا، طوابل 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 طوابل. عجوزتي راهي، عجوزتي تقول لها روحي بهدلتينا بهدلتينا. شوفوا هذه la sauce تاعي، هاي الخضرة اللي ديناها، هاي الخضرة، ودوك يجيبوا لنا شادو موندينا. هذه la sauce تاع شيخي، هذه هي، وها هي la sauce تاعي. صار نوريكم المنظر النهائي. هذو les boules تاع كروفات، هذو تاع صدام. صح هو الكروفات وراهي قلت لها انايا demander les crevettes. هذا tellement هذاك الشيبس tellement باطل. هذا الطبسي الرابع وقيله شيخيه كله صدام ما بغاش يحبس. صدام parce que كان راقد، كي شغل كي ناض جبناه راقد، كي ناض صاب روحو هنايا في ال restaurant، ناض جيعان directement، قلنا له تاكل الشيبس، قلنا ايه. ها الخضرة شغل هادو الطباسه، هادو الطباسه هادو هما اللي رايحين نخلصوا عليهم، باقي كلشي داخل في les frais تاعه، وهذا نخلصوا عليه، وباقي كلشي داخل في les frais تاع l'hôtel بعدا تاع ال restaurant. زعما عجوزتي عرضتنا، ما نعرف علاه، نعرف شتي الحاجة على عرضتنا. Non، شحال عندي 2 jours ولا ما على باليش ملي قلت لراجلي شري لنا. انا نبدا بالبطاطا. قلت لراجلي شري لي ماكله، راني حط لكم déjà post في الانستغرام، قلت له شري لي ماكله، مانيش باغية نطيب. وقيل راه قال لها تقول لك عيات من الطياب. هي قالت لي كي جينا راجعين، قالت لي نروحوا ناكلوا برا، قلت لها صحه. هيا المهم هي بصحتنا. هما عندهم هنايا كي يبغوا يكبروا بواحد ما يعرضوهش في الدار، يعرضوه في ال restaurant. هذه زعما باش نقولها لكم، هكا يكبروا بواحد. بالعكس حنايا يكون واحد تعرضوا في ال restaurant يقول لك كيفاه زعما كيفاه ديتني ال restaurant ما ديتنيش même pas لدارك. هما بالعكس. 谢谢，他说谢谢。盐呢？啊，那边有盐。 ها وين يزادوا هذا. عرفني بلي انا ناكل الخبز العجاجن، الخبيز. شوفوا الخبيز على اصوله، شوفوا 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 كيفاش مورق، شوفوا كيفاش مورق الخبيز مقطعينه على اربعة. والكروفيت راني حاطه هنايا وهما ثاني صايب بداو يحطوا. اي صايب بدينا ناكلوا. هيا bye bye، نتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله. بسلامه بسلامه. هاك هاك صدام كان مبهدلها، راهم يعلموا فيه يقول bonne année بالشينويه parce que العام الجديد تاعهم راه قريب، وصدام ما يعرفش يقولها، جاية طويلة. راهم متعاونين عليه، قول هكا قول هكا، والو قال لهم لا نقول ما نقول. با ني ليلى ني لي وباو وباو يخير. قال لها شما beaucoup. شاف الضو beaucoup، قال لي beaucoup. شيخي قال لعجوزتي، قال لها رفديه انت شوية، قلت له انا عييت، الا عييت نرفد وانا عليك. قال لي لا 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 ما عييت ما عييت مسكين. والله عجوزتي وشيخي في الحق الله يعطيهم ما يتمناو في الحق. والله كون يصيبوا يرفدوني على كفوف الراحة. هي صح ما نكذبش عليكم، زعما كاين في شي مواقف هكا شغل ما نتفاهموش، كاين سوء تفاهم بيناتنا bien sûr، parce que ماناش كيف كيف، ثقافة مختلفة، كل شيء مختلف بيناتنا. بصح زعما هو غير شغل غير سوء تفاهم، فهمتوا؟ شغل هما كون يصيبوا ما نزعفش كاع. Voilà المهم الظلمة راكم تشوفوها، غير في الظلمة بنوريكم الضواو. اليامات هذو الجايين قالت لي عجوزتي قالت لي عجبك هذا ال restaurant؟ قلت لها ايه. قالت لي في عيد ميلادك نجو هنايا، ما في عيد الميلاد يعرضوا الماكلة ماشي كيما حنايا للقاطو. قلت لها ايه. المهم هاي غير الظلمة، في الظلمة ما كاش ضو بزاف، مازال حتى في العام الجديد ونوري لكم مازال شعلوا غير شوية، غير النص، مازال ما يزوقوا مليح. شوفوا هذو les boules، هذو هما الرمز تاع العام الجديد هنايا عندهم. راني دايه التليفون تاع شيخ يعني نفيلمي بها، كون تليفوني يكون يطلق الضوء شوية، mais تاع شيخي جاي اوبو، مش عارفه quelle marque، المهم اوبو. هيا المهم هام الجماعة هنا مجمعين. عييت طوموبيل كيما تاع راجلي. وين راك وين راك وين راه ذاك التحواس؟ وين ما عنديش permis تاع هنايا، ما عنديش permis تاع هنايا، تما ما نقدرش نسوق. انا راجلي خويويف ما يبغيش. انا كنت نقول له زعما بين هنايا وبين دارهم اصلا زعما هنايا ما كاش بزاف، نقولوا هذيك تاع الزيور في الحكومة زعما ماهمش مزيرين وكاع، mais هكاك يقول لي non خواف.